اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب جهنم وأعوذ بك من عذاب جهنم وأعوذ بك من عذاب جهنم وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم من المأثم والمغرم اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر
وأعوذ بك من عذاب جهنم وأعوذ بك من عذاب جهنم وأعوذ بك من عذاب جهنم وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم من المأثم والمغرم